السلام عليكم زبائننا الكرام، تحياتي للجميع، ورجعت لكم بفيديو جديد. ولكثرة الطلبات على منتج حمام الزيتي كريم من بيردسكولر الإيطالي. طبعا هذا راح ينطيكم نعومة وينطيكم لمعان للشعر، ومنتج جدا راقي وحجمه كبير، طبعا حجمه لتر يعني كيلو، وبسعر جدا مناسب. حاليا بعرض جاي نحضر الفترة شهر رمضان، وجتني فترة وجبة كلش قوية. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمة كوزمتك، عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابيل سنتر ماريا لازياء العراس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 07725613888. خلونا لايك للمنشور حتى يشوفوا اكثر عدد.